تخيل ان الله عز وجل بيكلمك وانت عندك الاختيار ترد او تتجاهل. القرآن مش كلام عادي، القرآن كلام رب العالمين اللي خلقني وخلقك وعارف كل حاجة عننا، وبيقول إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم. المشكلة إن كتير مننا بيقرأ القرآن ويرتبه كذا ختمة جنب بعض كده، وأنا ختمت 5 6 مرات على أساس إن هي في رمضان مثلا، وهي عادة بالنسبة له مش عبادة. بيقرأ الصفحة وقلبه مش حاضر مع كل آية. النبي صلى الله عليه وسلم لما سمع عبد الله بن مسعود يقرأ قال له اقرأ علي، فقال ابن مسعود أقرأ عليك وعليك أنزل، فقال النبي إني أحب أن أسمعه من غيري. فافتتح عبد الله بن مسعود القراءة بسورة النساء وصولا إلى قوله عز وجل فكيف إذا جئنا من كل أمة بشهيد وجئنا بك على هؤلاء شهيدا. فقال النبي له حسبك، فإذا بعينيه تذرفان من الدموع صلى الله عليه وسلم. شوف النبي صلى الله عليه وسلم بيسمع القرآن وقلبه حاضر، بيسمع القرآن بجوارحه كلها، مش بيقرأ ولا بيسمع مجرد ان انا بسمع قرآن ولا بقرأ قرآن. لا، ده القلب لازم يبقى حاضر، لان القرآن بلا قلب هي مجرد ان انت اصلا تتعامل مع القرآن، ان انت بتقرأه وتاخد على الحرف حسنة و10 حسنات والله ضعف لما يشاء. دي لوحدها هي كويسة، بس مش حق القرآن. القرآن حقه اعلى من كده بكتير. القرآن ده دستور، القرآن دوت كتاب أنزل ليحكم الإنسان من أول ما أنزل إلى أن تقوم الساعة. القرآن كل حرف فيه محطوط في مكانه، كل حرف فيه محتاجين نتدبر هو ليه اتحط هنا، ليه حكمة وليه آية، بس إحنا مش واصلين لها. السؤال هنا بقى، وإحنا بنقرأ القرآن هل بنستشعر إن الآيات بتكلمنا إحنا والكلام موجه لنا؟ هل لما الله عز وجل يقول يا أيها الذين آمنوا أو يا أيها الناس، هل إحنا بننتبه إن الكلام ده موجه لنا، ولا بنمر عليه مرار الكرام وخلاص؟ وافتكر إن كل آية بتكلمك أنت، كل آية تقرأها أقف عندها، قل في نفسك يا آية ديت عاوزة مني إيه، بتأمرني من إيه، تنهاني عن إيه، بتحذرني من إيه. الآية ديت ليه ربنا وضعها هنا، ليه ربنا وضعها في هذا الكتاب، أنا مأمور بإيه في الآية ديت، في كل آية. وكان الصحابة لا يتعدوا 10 آيات حتى يطبقوا ما فيهن. واسمع قول الله عز وجل أفلا يتدبرون القرآن أم على قلوب أقفالها. المشكلة مش في القرآن، المشكلة في الإقفال المشكلة في الإقفال اللي قلبك مقفول بيها. المشكلة انت معاك مفتاحها ولا لا. انت كتير هيقول لا، بس المفتاح معاك، المفتاح في المصحف. افتح القرآن، المفتاح في القرآن. خش هات المفاتيح بتوع الإقفال اللي على قلبك، افتح افتح افتح. كل ما تقرأ بتدبر أكتر كل ما إفلح يتفتح، إلى أن يصبح قلبك صافيا لا تضر فتنة ما دامت السماوات والأرض. فأنت يا ترى قلبك مفتوح ولا مقفول؟ الدعاء اللي كان بيقوله النبي صلى الله عليه وسلم اللهم اجعل القرآن ربيع قلوبنا ونور أبصارنا وجلاء أحزاننا وذهاب همومنا وغمومنا. المرة الجاية لما تيجي تمسك المصحف اعرف ان انت في جلسة مع ربنا، وربنا هو الذي يخاطبك جل جلاله. ساعتها تعرف تجاوب على السؤال قلبك فين وانت بتقرأ القرآن. لو عجبك الكلام شيره في كل حتة عشان الناس كلها تستفاد، واعمل لايك واشتراك علشان اليوتيوب مغطى علينا الايام ديت، عشان يفتح عننا الغطاء ويصل الفيديو الى كثير من الناس ويستفادوا كما استفدت ان شاء الله. وما تنساش في صالح ما تنساناش في صالح دعائك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.